وجدان تركي، الخبيرة التجارية على مواقع التواصل الاجتماعي. موضوعنا ليكم هو sponsoring. برشا ناس فيكم ممكن حتى مش عندهم ماركة او عندهم بوتيك، ممكن حتى لرواحهم يحبوا يعملوا انستغرام والا page فيسبوك والا groupe sur فيسبوك ويحبوه يكون اكثر عدد متابعين. لهنا قبل كل شيء، كي نقولوا sponsoring شو معناها؟ هي publicité sur ميتا تعاونك باش توصل ال produit نتاعك ولا توصل ال service نتاعك لاكثر عدد ممكن للناس، باش تفسر لهم les produits نتاعك، les services نتاعك كيفاش بالضبط، وتوصل لهم l'idée نتاعك اللي تحب تقول عليها والا ال service ولا اللي هو. به، لهنا نقولوا انا عندي ماركة نتاع اثاث مثلا، عندي page فيسبوك et page انستغرام، انا نحب ن sponsoriser. هل من المستحسن نمشي الاشخاص هما خدمتهم sponsorisation؟ وخاطر ساعات تبدا خايف وساعات يغليوا عليك في السوق، و pack كامل gold و silver و premium، والا نجم انا وحدي ن sponsoriser روحي؟ شنو نعمل لهنا؟ هو de préférence تمشي لعباد spécialistes في ال domaine، اما اذا انت تحب باش تقعد تخدم عليها والا على دوام، فما des formations تنجم تعملهم. Formation، مش انا انسان ما نعرف حتى شيء. لا لا. ونمشي نعمل sponsorisation. خاطر لا، مش خاطر فما des techniques، فما حاجات، des lignes لازمك تتبعهم، وفما plusieurs axes لازمك تخدم عليهم. ماهيش هكاكا معناتها مسيبه باش عباد تسخايل قوة budget باش نحط برشا فلوس ونعمل publicité وتجيب لي. لا، مش هكا. فما برشا حاجات لازمنا نتبعوهم. اول حاجه، اذا انت ماركة والا بوتيك والا حاجه، لازم اول حاجة نخدموا على les graphiques اللي باش les publications اللي باش نخدموا عليهم، باش نختاروا نحن باش نخدموا على affiche. l'affiche هذيك فما des normes معينين لازمنا نخدموهم تاع خدمة تاع graphiste. Par exemple l'image ما لازمش فيها برشا كتيبه، فما بلايص معينين لازمك تحط en valeur ال produit والا ال service نتاعك. قبل ما نبدا ن sponsoriser. قبل كل شيء. واضح. Les publications نتاعك لازمهم يكونوا منظمين، ولازم عندك programme تخدم عليه ديما، les publications ديما هابطين باش تسنس العباد. Continuité، يعني فما بالضبط. يعني قاعد تخدم في خدمة مسترسله، مش انت ترقد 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 وتحب تمشي ت sponsoriser. لا، ما يجيبش هكاكا. اه، ما يجيبش. اي bien sûr، خاطر l'algorithme نتاع الفيسبوك وقتاش يولي يطلعك؟ وقت اللي تولي انت عندك des activités. Actualité. Activité و actualité، وعندك عباد تتفاعل معاك، خاطر ال publication الاولى، الثانيه، الثالثه، اذا فما contenu حلو العباد باش تعمل interaction، ووقتها يولي الفيسبوك يعاونك باش تزيد تطلع، حتى sponsoring يولي لك ارخص، ما عادش كيما. انا توا ساعات نرى على page ولا على الانستغرام نتاعي يقول لي: vous pouvez sponsoriser à 25 dollars، tu peux atteindre 10 000 de vues، 5000 de vues. انا شكون اللي garantit لي اللي هذوك ما توانسة باش انا وباش تصير معاهم l'interaction؟ OK، ينجم يبعث لي، يجيب لي 10,000 يتفرجوا فيا او 10,000 interactions، اما تلقى هنداوي، باكستاني، موريتاني، مع احتراماتنا طبعا للجنسيات الكل، اما c'est pas mon. ماهوش ال ciblage نتاعك exactement. نحن على الميتا بزنس سويت بزنس نخدموا على ال ciblage نتاعنا، حاجتنا بقداش بال nombre نتاع العباد، ال genre homme والا femme، حتى من العمر تنجم تحصروا، تقول انا حاجتي بالعباد اللي من 30 حتى تشي لل 40، هذوكم ال cible نتاعي. العباد زاده ال centre d'intérêt نتاعهم، مش تخليها مسيبه. زاده العباد اللي intéressés par exemple بال beauté. تحصرها يعني. Bien sûr. كيما نقولوا احنا formulaire، وانت وال ciblage اللي انت حاجتك. بالضبط، هكاك تربح اكثر فلوس، خاطر ال nombre يجيب لك، يحصل لك العباد اللي حاجتك بيهم هذوكم، تولي الفلوس فعوض تفرقهم على ال budget، فعوض يتفرق على اكثر عدد، يجيب يحصرهم لك في عباد معينين. واضح. به، لهنا انا عندي كارتة مثلا، لازم تونسية والا؟ خاطر توا نسمعوا احنا عندي شكون في l'Europe ولا من امريكا ولا من كندا، ها باش يعطيني numéro كارتا وانا باش ندخل ن sponsoriser وحدي. نجم ندخل في les paramètres مثلا، نحط كذا وكذا، homme ولا femme، نقولوا احنا مثلا انا intéressé تونس، سوسه، صفاقس، بنزرت، حمامات، كذا، والا نحط sur le monde entier؟ لا لا لا، هذاك زاد داخل في ال ciblage. انت حاجتك par exemple انت service نتاعك محصور في ولاية معينه، ماكش باش تخدم على تونس كامله. في ال ciblage نتاعك تحط انت. ولاية مثلا اريانا، انا ما حاشيش، ما نجمش نخدم في صفاقس par exemple. في ال ciblage نتاعي نحط انا ولاية اريانا ولا تونس الكبرى اللي انا نجم نوصل لها. والا كيما ال vente en ligne par exemple، نحن نخدموا بال livraison، نحطوا على تونس الجمهورية كهو، ما نخدموش على مصر ولا بلدان اخرى. هذاك داخل في ال ciblage. اعطينا une sponsorisation réussie باش تبدا. قلنا les affiches و tout ce qui est actualité، من بعد شنو لازمني نعمل هنا؟ شوف، اول حاجة ال publication كيما حكينا تكون مخدومة sur les normes، affiche والا فيديو مخدومة مليح، توصل بها l'information facilement، وتكون معاها offre تحفونه intéressante. يعني هنا لازمني نعرف نكتب texte يعني pour encourager، باش نجبد اكثر clientèle يعني. ال texte يبدا تحفون، ساهل يوصل l'information بسهوله. l'offre نتاعك زاده، انا كي باش نعمل حاجة sponsorisée زاده، انا ماذا بيا par exemple كيما site والا كيما بوتيك، باش تقول تعمل action marketing وتقول انا عندي الجمعة هذه عامله فيها 15% للناس الكل. كي تعمل je sponsorise une publication، نقول هاي هاني نطلع انا في ال page نتاعي. اي، فما هو راهو فما plusieurs axes تنجم في ال sponsoring تخدم عليهم. تحب تكبر ال nombre نتاع ال page نتاعك، هذيك حاجه. تحب تخدم على catalogue، plusieurs produits، وتعمل لهم présentation نتاعهم. انت تختار هذايا oui. في ال ciblage نتاعك، يعني في الهدف نتاعك من sponsorisation، يقول لك يعطيك choix، est-ce que انت باش تكبر في ال compte، est-ce que انت باش تزيد في ال interaction، او انت باش ما نعرفش انا ال produit هذا نحبه يخرج. اول étape. اول étape يسالك هو متى، يسالك انت شنو، علاش تعمل sponsorisation. trafic، catalogue، est-ce que عندك site؟ كان يبدا عندك site يهز les acheteurs directement لل site باش انت تقوي trafic على ال site. كي تبدا عندك site تعمل ال lien ما بين ال page، نربطوا ما بين ال page فيسبوك وال site بحاجة اسمها بيكسل، تولي عندك base de données.